احنا متعلقين فوق الجبل الحقنا. بحبك كتير استاذ دياب. يا احنا متعلقين فوق الجبل. يلا صدرك يا الله. الحقنا ارجوك. صار لك السياره. الحقنا السياره صار لك شيء. الحقنا عشان انا عندي فوبيا من الاماكن العاليه ومش قادر افتح عيني. لا والله لا انت باصص. اهم شيء السياره. السياره صار لك شيء. السياره يلا احرقك بموت. عامل اللي فيها جامد والعو عو عو. الله مش عاملها سيروم. استاذ دياب دياب مسيو عم تسمعني؟ ما بيردش عليا، انا اللي هتشل. بعدك عايش؟ الحقنا ارجوك. بس هتلهم. هتجيبني الشرطه. ايه يا دياب؟ انت مكسوف من حاجه؟ حسبي الله ونعم الوكيل. اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله. يا الله انت بتتشهد، راح نخسر كتير ببعادك عنا. يا الله. دياب مش يا دياب بعدك عايش؟ دياب ايه الثبات الانفعالي اللي انت فيه ده؟ ده انت لو ركب الصاروخ اللي في السندباد كنت خفت اكتر من كده. يا الله صار له شيء. الحمد لله انا اخر واحد سمعت صوته. كان يحب لبنان. لبنان تكرمه. يا راجل انت بتنعيني. الحقنا بدل ما تقعد تنعيني كده. الحقنا الحمد لله انت عايش. بحبك. الحقنا عشان انا خلاص مش قادر. الحقنا مارول دونير لا بوليس اون غود. انت رغاي قوي. بريمو لا بوليس اون غود. انا هرجع في وشك الله يخرب بيتك. الحقنا. يا يا سلبوك ليه؟ ميلا سنتير ميلا سنتير. يا عم ترجم انا فاهمك اساسا وانت بتتكلم عربي. اشحت الشحطة. زعتر مين يا عم؟ الله يخلي لي اياك. اشحت الشحطة. اهم شيء السيارة. السيارة صار لك شيء. مش عاملها سيرون. انجدنا ابوس رجلك الله. انجدنا. يلا بقى يا دياب لازم اهز الجبل بصوتك. ايه ده؟ انت عامل اثيرون في الحلق. دياب دياب. يا الله يا الله صار له شيء. دياب بعدك عايش؟ دياب يلا يا دياب بقى. ليش مش عم تحكي مع المعجبين؟ يا الله يا الله على الغرور. مفكر نفسه ايلي انسانتك.